الخير في الاوان سكان نخدم افكرون نديرو سلحفه porte-clés. عندنا 6 تاع الخيوط تاع 40 سنتيم، 6 1 2 3 4 5 6. بعد نحكم زوج هكذا نطف سيناكي نبلي افسي، ومن بعد نطب l'épingle، نحكمو l'épingle هكذا في الوسط، ومن بعد نخدم nœud plat، نخدم 5 nœuds plats، يعني نديرو 5 غرزات مسطحة. نخدم هكا هكا هكا، ومن بعد نسعدي الخير هكا، نسعدي ذا، نخدم هكا هكا، غادي نجبد وا، نجبد وا هكا هكا، ومن بعد نجبد وا. Voilà الغرزة المسطحة هي ال nœud plat في كرسي تربط، وبعد ندمو كي سواسية، هذا سنانو سفلى، ومن بعد نسعدي هكا سودا، ومن بعد نسعدي ذا، نسعدي ذاكي هكا هكا، ومن بعد نجبد الخير هكا هكا، نخدم 5 أمثي كي تكرسيوي أنتي تخدمة أدو على غروة. درنا 5 تاع الغرزات، on a fait 5 nœuds plats. نخدم 5، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، يوان سين 3 4 5، نخدم 5. وكذا قرويس اللي هو قرو هذا يولي له الراس تاعو، c'est la tête de la tortue. وكي نخدم un et demi، un et demi، كي درنا 1.5 تاع الغرزة. هادو رجل c'est des pieds دقجارن la tortue نفكرو نيغ سلحفاة ام كي تبغى مديني ذاكي تولد ندم وا. وكي تلماس هادو تاع الوسط، واحد يدخل هنا هنا، واحد ندخلو هنا، من بعد نخدم la tête تيد نجبد اثنين شكشميتين دخلاكي نجبد هكا، ومن بعد وكيد يوغال هكا تيد نجبد تغال هكا تيد نجبد، ومن بعد نخدم nœud plat نجبدو، ومن بعد نديرو الغرزة المسطحة. نجبديت يعظم مدوار، من بعد نخدم nœud plat. بعد درنا 2 الغرزات، من بعد هنايا 4 تاع الخيوط، هنا 4، من بعد نقسم هادو، ندي 2 هذا لهنا، 2 لهنا، هذا ندم السيناكات نفرق نخدم، ومن بعد نبدو قبل السيناكي وهكا هكا، ومن بعد الخيوط هكا ادرين خرده، ومن بعد كل خيط نخدم سنة كاسيوي، كل خيط نديرلو 2 عقاد، ندير la baguette نسليحه مادة اما نكفاتيت، ومن بعد نرنو الخيط هكا، بعد كيف كيف واكي غاسد نخدم غني هني دنساليغ ادو غالوغ. مثلا خدمت la baguette، ومن بعد ذا ضايكي الوسط نخدم الغرزة المسطحة nœud plat هكا، ماشي نخدم ثاكي nœud plat. ومن بعد الخيوط داكي خمسة الخيوط نيكلاندا أدالينا في خمسة الخيوط نيكلاندا، يعني خمسة الخيط هنا يطلعوا خمسة خيوط على تحت. نديرو les baguettes هذو كاع هكذا la baguette، ندير la baguette خمسة تاع les baguettes، la coquille تاع la tortue. هاني خدمة ديك جانيس. بعد وقت نقزمها هذو نقطع هذو، من بعد نلصقهم هنا هكذا، وهذه la queue تاعو نقطعها ونلصق، وهذا الرجل الاخر نقطع ونلصق ونقطع هنا نلصق، ومن بعد ندير هكذا. Je vais nettoyer ياك لي nettoyer ياك، ومن بعد هو تقصى لي بينغاكي بعد استخدم هكا هكا. On va nettoyer ياك، من بعد ديفال ديفال la tortue. On va nettoyer بعد ديفال la tortue. La tortue نخدمتي تطيب. كيتمشكش مداخله كي ان شاء الله ونك نعجبنا وديناتي ملي تيدون اصلا ان شاء الله ما يبغى وحنين.